السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات، غنشوفوا واحد الدرس جديد في البولينوم اللي هي لا فاكتوريزاسيون اي سين دي بولينوم دي سكوند دوغري. أو غادي نبداو ب ان اكزامبل. Alors, باش يكون عندنا un polynôme de deuxième degré, on va prendre un exemple. ناخدو un exemple اللي هو x au carré moins 5x plus 6 égale à 0. Alors شنو غادي نديرو؟ لا فاكتوريزاسيون ديال هاد البولينوم اللي دو سكوند دوغري اللي هو لا فورم ديالو هي هادي بلس بي اكس بلس سي. راه يكون عندنا اكس وهداك الشيء اكس و ا و بي و سي ديفيرون دو زيرو. الوغ لا فاكتوريزاسيون ديالو كتكون على الشكل التالي، كتكون هي اكس نو اكس هنايا اكس موان اكس 1 فاكتور ديال اكس موان اكس 2. هاد اكس 1 و اكس 2 هو لي راسين ديال هاد البولينوم ديال سكوند دوغري. اذا نشوفوا هاد الحاله هادي. دونك غنديرو اول حاجه غنديرو دلتا هي بي كاري موان 4 ا سي. الوغ غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك اللي هي بي كاري هي 25. الوغ موان 5 au carré موان 4 fois 1 fois c اللي هي 6 اللي هي كتعطينا 1. دونك دلتا est supérieur à 0. دونك هادي عندها 2 racines puisque دلتا est supérieur à 0. x1 هي موان بي موان racine ديال دلتا sur 2a اللي هي غتعطينا موان بي هي 5 plus 1 ou bien moins 1 حيت هنا داير موان sur 2 2 fois 1 غتعطينا هي 5 moins 1 ça fait 4 و sur 2 اللي هي غتعطينا هي 2. x2 غتعطينا moins b plus racine de delta sur 2a. alors غتعطينا في الاخير نتوما يمكن لكم توقفوا الفيديو وغتعطينا 3. دونك لا فاكتوريزاسيون ديال هاد البولينوم غتكون هي ا شكون هي عندنا هي 1 غتكون هي 1 فاكتور 2 اكس موان 2. هاد الموان دايما كتكون ديال ليكسبرسيون. الوغ موان 2 فاكتور ديال x moins 3 égale à 0. وهنا فاكتوريزيت البولينوم. alors باش نعرفوا لو سين ديال هاد البولينوم هذا، alors هنا غنكتب x وهنا غنكتب من x هي من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني، يعني x تقدر تكون من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني. كنجي وكنحط هنا لي غاسين ولكن كنحطهم بالترتيب. كاين عندنا هنا 2 وعندنا هنا 3. راه غنحط حيت عندي من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني كنحط الصغير هو الاول عفوا وعاد نحط الثاني، وهادو هما اللي كيعطيونا صفر لهاد البولينوم. راه هنا شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا كنكتبو البولينوم اللي هو x moins 5 plus 6 égale à 0. alors quand est-ce que هاد البولينوم كياخد 0؟ إلا خدات 2 أو خدات 3. بقى لنا نشوفو السين. alors هنايا كنديرو سين كونترير دو a سين كونترير دو a. إذا وهنايا كنديرو سين دو a وهنا كنديرو سين دو a. alors سين a كونت a شنو عندنا هنايا هي 1 دونك عندها سين بلس. alors عندنا نديرو هنا سين كونترير. alors هنا غنديرو موان وهنا غنديرو موان غنعاودها وهنا غنديرو بلس وهنا غنديرو بلس. وها حنا لقينا
السين ديال هاد البولينوم في حالة ما إلا كان دلتا سوبيريور أ زيرو. ندوزو للمثال الثاني اللي هو C delta égale à 0 et on va prendre un exemple. دايما عندنا بولينوم هو غناخدو ان بولينوم غنديرو نفس الطريقة. غناخدو ان اكزامبل اللي هو 4x au carré plus 4x alors plus 1 égale à 0. غنديرو نفس الطريقة اللي درنا قبيلة في المثال الأول. غنديرو دلتا on va calculer d'abord delta هي 4 au carré moins 4 fois 4 fois 1 اللي هي غتعطينا alors هنا 16 وهنا 16 غتعطينا deux nombres opposés leur somme est égale à 0. alors عندنا x1 égale à x2 égale à moins b sur 2a. alors moins b c'est 4 alors sur 2 fois 4 اللي هي غتعطينا moins 1 demi. alors la factorisation ديال هذه كتكون على الشكل ديال a facteur ديال x moins x x1 ولا x2 le tout au carré هنايا égal à 0. alors شنو غادي نديرو هنايا عندنا 4 فاكتور ديال x هاد المواه دايما تتكون هنايا غنديرو مواه لقينا راسين هو ان دومي موان ان دومي دونك غتعود هنايا بلوس ان دومي لو تو او كاري ايكال 0. بقات لنا كيفاش غنعرفو لو سين ديال هذا. راه كنديرو هنايا في الطابلو هذا كنديرو اكس ولكن عندنا راه عندنا من موان انفيني هذا راه دومين ديفينيسيون من بعد غتشوفوها من موان انفيني حتى البلوس لانفيني. هنايا الغاسين هو موان ان دومي وهنايا كتعطينا 0. راه شنو كنديرو هنا سين دو ا هنا كنديرو سين دو ا وهنا كذلك كنديرو سين دو ا وهناك بيان سور كنكتبو البولينوم اللي هو 4x au carré plus 4x plus 1 égale à 0. دونك السين ديال هاد البولينوم هذا هنا بيان سور كنديرو بلوس وهنا كنديرو بلوس حيت عندنا ا هي 4 عندها سيمبليس. وندوزو سميتو المثال الاخر هذا ماشي هو هذا. غنشدو سي دلتا سي دلتا est inférieur à 0 et غناخدو on va prendre un exemple. alors delta inférieur à 0 alors عندنا البولينوم غناخدو ان بولينوم اللي هو موان بون ناخدو الكحل ما ناخدوش بالاحمر. alors غناخدو moins 7x au carré plus 3x moins 2 égale à 0. on va calculer delta هي 3 au carré moins 4 fois moins 7 fois moins 2 اللي هي غتعطينا دلتا إيكال هنا غتعطينا 9 موان alors هادي غتعطينا 56 موان 56 ولا 56 ماشي 59 ولا ديفيرونس بيناتهم غتعطينا هي 40 موان 47. لو كنكتبو هنا 56 والنتيجة غتكون هي موان 47. alors شنو غادي نديرو alors دلتا عندنا inférieur à 0 دونك هذه ما عمرها كتساوي 0. on ne peut pas avoir une racine S ديالها bien sûr راه هي l'ensemble vide. on ne peut pas factoriser ce polynôme ولكن نقدروا نعرفوا لو سين ديالو. اشنو غنديرو هنا x هنا
من موان لانفيني بلوس لانفيني اللي قلت قبيله هي دومين ديفينيسيون اللي غتشوفوها من بعد. دونك هنا ما نقدرش نكتب شي غاسين لان ما عنديش. هنا غنكتب البولينوم اللي هي موان 7 اكس او كاري بلوس 3 اكس موان 2 ايكال 0. الوغ السين ديالها هي سين دو ا. الوغ سين دو ا بمعنى شنو ا عندنا هنايا هي موان 7. دونك هنايا موان. دونك لو سين ديال هادي هي موان. غتلاحظوا هنايا ما كاينش غاسين لان هادي نو بو با افوار زيرو وما نقدروش نفاكتوريزيو. نو بو با فاكتوريزي سو بولينوم. علاش؟ لان ما عندوش لي غاسين، ما عندوش لي زيرو ديالو. عكس ملي كانت عندنا دلتا ملي كتكون دلتا سيبيريور ا زيرو كاين دو غاسين، وملي كتكون دلتا ايكال زيرو كاين غاسين دوبل، يعني اكس 1 ايكال اكس 2. ولكن ملي كتكون دلتا انفيريور ا زيرو با دو غاسين اي اون نو بو با فاكتوريزي سو بولينوم. اذا غنكتفيو غير بهذا القدر هذا. غنشوفوا في الفيديو المقبل ان شاء الله لي زينيكواسيون ونشوفوا لي سين ديالهم. دمتم اوفياء، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله.